عندنا بونس صغير، هيديك الجمعة عملنا قول ما تستحي. ميرسي بيير جيت معنا. نعم. جبنا star صغير هالمرة، هالمرة جبنا big big star. خلينا نشوفها مع بعضنا. قول ما تستحي please، video. من وين بتعرفي داريوس مصرانيا؟ بنحضره بامريكا نحن على ال MTV. بتحبي ال comments that he does؟ اوقات ايه، اوقات لا ما كل هالقد، يعني مفسح حاله وماشي. شو عمل؟ مفسح حاله وماشي، انه فهمان يعني. فكر حاله كثير فهمان؟ فهمان اسم الله. طيب في خبرية بتقول انه طلب ايد ناومي كامبل. مين؟ ناومي كامبل top model. شو هالحكي عن جد؟ مع بنا؟ لا ما معقولة. بلا بلا قريب ابره. قبلت؟ هو بيقول ايه؟ هلا انت برايك معقول تتجوزه؟ إذا عنده مصاري كثير بتقول ايه، يمكن، ما بعرف. تعال نسأله له، استاذ شو رأيك؟ عندك مصاري كثير؟ اكيد رح تقبل فيي ناومي كامبل، ولو معقول ممكن ترفضني ليكي. ها profile profile face. انت مرحبا. Thank you very much. هذا داريوس، تكرم عينك، هذا داريوس. Thanks buddy. انا مش ناومي كامبل. مدام ندى، سؤال، بتعرفي كاسابيان من ورا التلفزيون؟ نحب نعرف رايك الشخصي فيه please. بالعكس كثير شخص، انسان كثير مهضوم وعنده ثقافة عالية اكيد، وشاطر ببروجراماته. هل هو شخص حبوب بحبوه العالم، او برايك هيك في عالم بيلاقوه مدري كيف؟ لا بالعكس محبوب كثير، حسب ما بعرف محبوب اكيد، ونحن بنشوفه مهضوم يعني. في عالم بتقول انه فيلسوف شوي، هل انت مع او ضد هذا الموضوع؟ كل واحد بيشوفها من منظاره الشخصي يعني، ما بعرف اذا لهالدرجة فيلسوف، ماني حاكي معه يعني face to face، بس مثل ما بشوفه en général مهضوم. ميرسي، شرف كبير لنا، ميرسي كثير على الفكرة الحلوة اللي عندك اياها. لك ايه ده داريوس. من وين بتعرفه؟ من نوشر. حاضره قبل؟ حاضر قبل. طيب عندنا سؤال بس لك، بس بدنا نجي لهونيك على الضوء شوي، انت بتحضر كثير لداريوس؟ ايه على كل حلقة من نوشر. Okay، شو رايك بهذا الزلمة؟ بحسه زلمة مثقف وعنده خبره، بس اوقات بيتفلسف. بتحسه فيلسوف شوي؟ انه ايه بتحكيه بكلمه بيرد عليك بنص. Okay، وكلكم العائلة بفكروا هيك عنه؟ ايه معظمهم. ايه طيب انت شوف هو شو رايه بهذا الموضوع؟ يعني نطرنا نطرنا بس شو لقينا، كتر خيرك، مثل ما بيقولوا بالمصري صبرنا ونلنا. بنحبك أنطوان كاسابيان، داريوس، أندري صايم. Thank you so much. برجع نشوفك الأسبوع الجاي. الأسبوع الجاي. زقفة كثير كبيرة لأندري صايم، ما تنسوا تتابعوا أندري صايم على ال social media. شكرا لكل الأشخاص اللي عم يبعثوا لنا تويتات. جيسيكا جابور، خيك شو رأيه؟ Perfect, thank you جيسيكا. ريم، أندري is so funny، أندري time مع نيرو عدرا. رينا برافو غسان رحباني، موفق بكل اعمالك. بيبو شوية موسيقى. نور جع، هيدي مش tweet، نور جعجع احلى جمهور، جمهور بشري. وفادي البدوي، منى اثبات. من بعد ال break اندري صايغ رح يكون موجود معنا، الرادار مع اليسا مين. ما تروحوا لمحل، رح نروح break كثير قصير. نحن باقيين باستديو هون اجوانا لليلة هاشتاج منا وجرب العربي. Break وبنرجع.